السلام عليكم. طبعا هلي كل الهلا وكل المرحبا ضيوفنا من المدائن، وهي مو مال امسية والله مال مهرجان قطري. يل تشبه المجتمع جن انسحس وانسجن، منك مشاكل اجن قد حب لك وانسجن، مرا عناكب علي لمن رحت وانسجن، فوق القلب خيطهن قلب انهمل والنسى، ومن رحت ضاج الجرح مر خنجرك والنسى. يل تشبه المجتمع جن انسحس وانسجن، منك مشاكل اجن قد حب لك وانسجن، مرا عناكب علي لمن رحت وانسجن، فوق القلب خيطهن قلب انهمل والنسى، ومن رحت ضاج الجرح مر خنجرك والنسى. صدق وحق الخلق كل الزلم والنسى، ون اللي فقدت ولد قلبي إلك وانسجن. لوحة وقصيدة يسود وجه كل من قال ناسك، شق قلبي غيابك وينك فلان، يسألوني عليك البين يدرون، كنا نحب بعض ويموت اللسان، خلف الله على وجهي ياخذ الدور، اخورس ولد سولف بي الالوان. كنت يسود وجه كل من قال ناسي، شق قلبي غيابك وينك فلان، يسألوني عليك البين يدرون، كنا نحب بعض ويموت اللسان، خلف الله على وجهي ياخذ الدور، اخورس ولد سولف بي الالوان. كنت ما اريد احبك وانت لحيت، وانا ما ارجع احد مني فشلان، لو عل صخر جايب لهفتك ذيك هم كان استحوا من لهفتك لان. يا من عفت لو عل صخر جايب لهفتك ذيك هم كان استحوا من لهفتك لان. يا من شفت منك بس الجروح، يوم الحان هجرك موتي هم حان، انس راح ابقى وانت بهذا الغياب، ولحد ما تعود يلا تحول انسان. وعلى الحاضر الغائب عند موضوع، وجيت اليوم اطرح لك قضية. بعض الناس قالوا نينا واليوم ما تكتب شعر مثل البقية، الا من اتحاد الشاعر يصير ابو الطيب تظن يملك هوية. شعراء على الحاضر الغائب عند موضوع، وجيت اليوم اطرح لك قضية. بعض الناس قالت نينا واليوم ما تكتب شعر مثل البقية، الا من اتحاد الشاعر يصير ابو الطيب تظن يملك هوية. شعراء اللي عندنا هواية حلوين، صغيرة اعمارهم بس قابلية. شعراء اللي عندنا هواية حلوين، صغيرة اعمارهم بس قابلية. اسمع راح اسمعك انا فد بيت لشاعر تو يملك شاعرية، يقول ببيته اسمع هذا تضمين حقوق النشر ما تحسب علي. ازرع بالقصيدة شفاف وخدود حتى تبوس هذان اللي يسمعون. ازرع بالقصيدة شفاف وخدود حتى تبوس هذان اللي يسمعون. نكتب شعر احنا بلهجة بيضاء، علامة سلم بيها وعاطفية. اريد اليوم احاكي القال يقلدون لهجتهم لين مو هاي هي. نعم مو هي، لكن نملك اسباب وبراعة بهالامر كلش قوية. مو لهجتنا هاي وعدنا ابداع، زين شلون لو لهجتنا هي؟ مو لهجتنا هاي وعدنا ابداع، زين شلون لو لهجتنا هي؟ نحوك ابياتنا بقصبات الاهوار، حتى بهاي عدنا الوحدوية. ويا شعر نكتبه نحوك ابياتنا بقصبات الاهوار، حتى بهاي عدنا الوحدوية. ويا شعر نكتبه وكاظم هناك شم الصورة تطلع قاطعيه. ويا شعر نكتبه وكاظم هناك شم الصورة تطلع قاطعية. ببيوت القصائد نمتلك ماي، تصدق ما تصدق ما علي، من نغش الشعب بالفتنة معروف يا أهل طف نار الطائفية. جنح جذع الشعر انتم، جذع الشعر انتم واحنا الاغصان، ولكم نعم كل الاولوية. زغير الغصن لكن شايل ثمار، مو بس بالجذع تلقى الحمية. رواد ومدارس عندكم هواي، ومدنكم بالشعر كلش غنية. واذا ما ظن عليكم يطلع الجيل، شا يطلع علي من شا علي. نعم ما عندنا هسه هواي رواد، بس باكر شقل لك احنا اللي نصير بنين الساس هسه، وباكر تشوف فوق ابياتنا تحط العصافير.